Azul، سلام سلام. Voilà، اليوم نوري لكم الوصفه، راني نفهمكم بالعربية والقباليه les deux. Après ما تقولونيش باللي ما نفهمش، ندير المقادير بالعربية والقبايليه les deux. Voilà، اليوم ندير لكم الوصفة اللي درتها من الاول لشعري كيفاش خرج. كيفاش يحبس ما يتساقطش وينمو بسرعه. كنت خدمة على recette نيا كوش بوف تاكي la recette مزوره خدمة سمي ينقالو شبوبيو سمي روحي كلو شبوبيو. صافي، هذه الوصفة الاولى اللي درتها. OK، تبعوا معايا. راني شريت زنجبيل، voilà، شريت زنجبيل و gingembre deux morceaux، خلصت واحد دور وكي خلصه غالي شوية، ونزيد له زيت الزيتون. OK، sinon زيت الزيتون. هذا râper gingembre. Gingembre غادي oh non دروشه. لازم تحكوه هنا، ماشي هنا، القطرة فين داريه تسيد داكشي. Voilà يا الحباب، راني حكيت كاع زنجبيل نتاعي قلي râpé خفيف كليه. درك نشدو الصفايه غادي ندم كيسي نكيف نا شطيط نا. الوصفة ناجحة 100%، recette réussie 100%. لازم تبعوا الوصفة، ماشي زعما ديروا مرة ولا مرتين تقولوا باللي ما نجحتليش هكذا هكذا. الا قد تبعت la recette هذه حدايين tous les jours. الا قد خممت deux fois par semaine، ديروا مرتين في الاسبوع، ديروا الماساج للجلد تاع شعركم ماشي للشعر. تخدمتي وقولي مقارو خدمت واحد الماساج هكا يعني ساعة ركازي سيخدم نا وتماس نا يماس نا يليس نا ça dépend. سمير اقليك سغدك مانينس ها نمشي ديفا. راني نحيت كاع الماء نتاعو. درك نديرو القيس، نديرو القيس تاع الكاس. الكاس مهم، الكاس اللي تخرج لك الوصفة. Voilà، تما تخرج لك هاك الكاس تاع لاتاي، دير الكاس تاع لاتاي ولا جوج الكيسات تاع زيت الزيتون. انا خرجني هذا كاينين فريد واقيه بومانينس تخدم غير ذاكيه. ولا نقص تخدم كان الكاس لاتاي، ندير كاس لاتاي. Voilà، باش mélanger غير ذاكي. Voilà، ندير كاس لاتاي، جوج الكيسان تاع زيت الزيتون. سنغسل الكيسان زيت الزمور. جوج الكيسان. درت الكاس تاع ماء الزنجبيل ونزيد جوج الكيسان تاع زيت الزيتون. خماس الكاس بوامين gingembre سانو deux verres تي huile d'olive. شوف شوف je change la boîte. نديرو هنا بسم الله. كاين بركة. Voilà، شوية huile de ricin سنوغ، شوية زيت الخروع، نزيد له شوية زيت الخروع. درك نحرك كلشي. شفتوا؟ N'oubliez pas, mes amis, de partager et d'aimer la vidéo. نخلط كلشي زين كما خلطت لا قصد بالعام كيات voilà. Voilà يا البنات، voilà تحذايين la recette تاكي السقم تا فريجيدير، خاطرني ما الا تجمت دي بارو فريجيدير كنتي خسار. ومن بعد اتخممت فرداين دي سمانه، فرداين deux fois par semaine. اتخدمتي وقلي مقارون كنت 20 دقيقة تجمت تيوباس يومين 3 ايام اين تبغامت. ماتي خدامين يخدمن ايبان خدمت ال week-end après تشوش فهمتي قراين كنت ما تيني خماك نيغلي فينا normal خدميت صفغض normal البرا ما تاكي obligé تشوشفض خاطر هي ساعة gingembre يعني تزمر تصفغض يس ان شاء الله تريوسيم تديس دا شو حوايج على دعوتنا الخير. والله في حدايين مسكت بغا كنتيد اشبوبي وزيك يسعى القانون ارداقيه هذه حبست الله يبارك، ها الله يبارك شبوبي وما شاء الله. مي روحت خممت la recette كي بسم الله. المهم بارطاجي نتاك يتيكان سنمت partage ديروني ال partage لاحبابكم هكا باش يستفادوا منها. ما تنسونيش بلي like نتاعكم تستمتع les likes اللي كنت في حدايين. N'oubliez pas, mes amis, de partager, d'aimer la vidéo. ان شاء الله كنت تعجب la recette، ان شاء الله تريوسيم تاكليس كاين حاصل réussir اطاسيكسيان la recette ريوسيم تديس. نقول لكم à tout à l'heure. Bye bye. Bye bye.